يلا على بركة الله اخوان، كنبحثوا على جميع العملات الضائعة. شوفوا واش لقاو شي حاجة. احجار نيازك، كنبحثوا على جميع احجار نيازك. او معنا الاخوان اللي لقيناها غادي نشاركوها معكم اليوم. البحث على العملة الضائعة حتى الاحجار نيازك، كنجمعوا كل شيء. البحث على الاحجار نيازك معنا هاد الولد كيبحث هو معنا. مرحبا بكم. شوفوا واش لقاو شي حاجة هنايا. تاش غتلفن مالك؟ غنضرب لك كرة. شنو هي هادي؟ تلاقينا واحد العملة، إنها عملة قديمة. شحال هاد العملة؟ هادي 20 سنتيم، إنها عملة قديمة. سيدي قلبش قلبش. اش هداكشي؟ شنو هو هذا؟ ما عرفتش. شي واش هذه قرطاسه ولا داك اللي كيخبيو فيه؟ الاخوان اللي عرف هذه يقولها لينا، واش قرطاسه هذه شو منقوشه؟ القرطاس ما كيكون منقوش. شوفوا الاخوان، حصلنا على هذه العملة وحصلنا على هاد الرصاصة. واش رصاصة عاد الفينطاج هذه، فوق بحال دوك الناس اللي كيديروا القبول وكيديروها في السوارد، كيبان ليا بحالها طايح لشي واحد هنا الشجرة كان مريح هنايا حلها وطاحت ليه. شي واحد حرك شي مسمار ثم مسمار راه فيها مسامر. هادي ذهب.